وسهلا. Hi جار، ça va؟ شو اخبارك؟ مشغول شي؟ تفضلي جارتنا. عندك حدا؟ لا لا، ما في حدا، خير؟ شو صاير معك شيء؟ عايزتك تجي لعندي اليوم على البيت، كتير ضروري. انا اجي لعندك على البيت كثير ضروري؟ خير خير، شو صاير؟ في شيء؟ انه بدي منك طلب كتير صغير. طلب؟ اطلبي اللي بدك اياه، شو بدك؟ بدي واحد خلفي، مو المعروف. شو هو؟ شو؟ ما فهمت. شو بد شو؟ شو بك انسطلت؟ واحد خلفي، ها هي كل القصة بس. ها بس هيك؟ إذا ما فيك بحكي حدا غيرك. لا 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 لا، ما تعتلي هم، ما تعتلي هم. شو؟ أنا بجي لعندك وما بعمل لك واحد، اثنين. بدي بس واحد، ها هي. أكيد فيك تجي اليوم؟ خلص خلص، ما تعتلي هم. هلا فوت بجهز حالي، ظبط أموري وبلحقك، سبقيني أنت. يا أهلا وسهلا يا جار، منور منور. أنا عم بفوت. طب يلا خلصني، قوم على المطبخ. مطبخ؟ لك إيه على المطبخ؟ شو مطبخ؟ جارتنا وغرفة النوم؟ لك ما بتزبط بغرفة النوم، شو قصتك أنت؟ بالمطبخ ما ظابطة بغرفة النوم، لا لا. شو؟ يلا قوم، يلا خلصني، يلا قوم، يلا. طيب يلا. بالمطبخ، بالمطبخ، لك تحت الدرجة. يلا. ليك جار. لك يا عيون الجار. بس طلب صغير. تفضلي. قبل ما نبلش، ما بدي صوت، ما بدي ضجة، يعني جرب هيك خف ايدك. جارتنا بس مشكلة الصوت ما من عندي، مشكلة الصوت من عندك انت. من عندي انا؟ ليش انا شو دخلني بالصوت؟ شو دخلك؟ خلص خلص، هلا انا ببلش وانا بحل الامور، واذا بدك بطلع بجيب لك كمامة. كمامة؟ لشو شو بدي الكمامة؟ لشو مفكر جايين نعمل نحن يا خيي؟ ليش انت شو بدك؟ شو؟ لك انت شو بدك؟ شو انا شو بدي؟ شفت هيدا الرف؟ ايه. هون. ايه شو؟ ايه بدي حطه خلفي، فيك تركب لي اياه؟ ايه لك انت شو فهمت لي؟ لك عم شو اجدب، عم شو مسطول، اطلع اطلع لبرا، اطلع لبرا، ما في. La encontré porque se estaba la ballena agarrada entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro.